بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تفسيرا. إخواني البررة، رئيس الاحتفال الموقر وزملائي في الدروس، إني في لهف واشتياق شديد إلى أن أتحدث بين أيديكم حول موضوع سيرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في أسلوب جيد وعبارات مختصرة، فالرجاء منكم جميعا أن تستمعوا إلى خطبتي. إخواني في الله، إن النبي محمدا صلى الله عليه وسلم ابتعثه الله القادر المقتدر إلى العالم بأسره لهدف أن ينجي الناس المغضوب عليهم والضالين من الطريق المستقيم ويهديهم إلى دين الرحمة الدين الحنيف. والنبي صلى الله عليه وسلم هو أفضل الرسل والأنبياء عليهم ألف تحية وسلام. ولد نبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة الواقعة بالحجاز في سنة 570 بعد المسيح، وكان والداه ينتسبان إلى بني هاشم من قبيلة قريش، وهي أفضل القبائل العرب في الموطن والمسكن، في المأكل والمشرب، في الرؤية والفكرة. ارتحل والده عبد الله بن عبد المطلب في ذمة الرحمن، والنبي صلى الله عليه وسلم كان في بطن أمه الحنون آمنة بنت وهب. وعندما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم 6 من عمره انتقلت أمه أيضا إلى رحمة الله، فقام عبد المطلب بن هاشم جده بكفالة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. ولما بلغ 8 أعوام من سنه انتقل جده أيضا إلى رحمة الله، فكفله عم النبي الكريم أبو طالب. إن الرسول الأعظم اشتغل بالرأي والتجارة حينما كان شابا قويا، وعندما بلغ 25 سنة من عمره تزوج بامرأة شهيرة في التجارة والمال، السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله عنها وأرضاها الظن. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتعبد ربه في غار حراء خارج مكة من كل عام شهرا كاملا. أنزل الله تعالى الوحي على قلب حبيبه في حراء وسنه 40 سنة كاملة، وكان هذا في ليلة القدر التي خير من 1000 شهر، كما يقول الله جل ذكره وعلى شأنه في سورة القدر إيضاحا بهذا الأمر الجليل: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. بعد هذا الوحي الرباني من الله تعالى بدأ النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أن يدعو قريشا إلى دين الحق دين الإسلام، واستمر في دعوته أكثر من 10 أعوام. ولكن حينما كثر على الفجار والكفار واشتد تعذيبهم هجر النبي الكريم صلى الله عليه وسلم مع من نحى نحوه من الصحابة الكرام إلى أرض المدينة المقدسة، وكان هذا في سنة 622 ميلادية. هذه الهجرة صارت سببا وحيدا لانتشار الإسلام في شبه الجزيرة العربية وفي الربع المسكون كله. أحبتي في الله، هذه كانت نموذج من حياة النبي صلى الله عليه وسلم، فعلينا أن نقرأ سيرته ونتبع سننه وأن نقتدي بهداه. اللهم ارزقنا حب نبيك وارزقنا اتباعه في الدنيا وشفاعته في الآخرة، آمين. وما علينا إلا البلاغ.